انا دلوقتي جبت كل حاجة عملتها بالخيوط وهقول لكم رأيي فيها. هبدأ من اصغر حاجة وهو الحلق ده على شكل فيونكة، يعني هو اسهل حاجة عملتها ومن احلى الحاجات اللي عملتها برضو. تاني حاجة التوك او اللي بتتحط في الايد لو الايد مبلولة، لو يعني بنغسل وشنا او كده مش عايزين مية تيجي، دي برضو من الحاجات اللي انا بحبها قوي. ساعتها جربت بكل الخيوط كل الالوان، وساعات بلم بيها شعري، يعني ان هي اصلا في الاخر هي استك. فدي برضو من الحاجات خدتش وقت وبحبها وبستخدمها على طول. هبدأ بالشنط اللي محتاجتش مجهود، ودي أول شنطة. هي بصراحة اللون مش بعرف ألبسه قوي، هي كشكل حلوة بس اللون مش عاجبني. تاني شنطة ودي بحبها قوي، دي شكلها حلو وقوية، يعني الخيط بتاعها مليان جوه، فدي من الشنط اللي انا بحبها وسهله قوي. نبدا بقى في الشنط الصعبه، ودي اول شنطه عملتها بالكروشيه وبالابر، والخيط اسمه كلين، فالخيط ده تقيل قوي، يعني انا دلوقتي الشنطه نفسها تقيله، فانا يوم ما بلبسها ببقى متاكده ان انا مش هروح مشوار هتعب فيه، واخداها بس مثلا شكل او كده، كمان ايديها قصيره بتدخل بصعوبه، فالاحسن ان انا ببقى ماسكاها كده. بس هي كشكل حلو قوي، واول مره اتعلم كروشيه مع صاحبتي، يعني ليها ذكرى حلوه معايا، فانا بحبها جدا بصراحه. عملت منها تاني، يعني انا بعد كده رحت جبت برضو خيط كلين وبدات بقى انا اعمل مع نفسي، بس وطلعت بهذا الحجم كبير جدا، والايد كبرتها برضو، حاسه ممكن تنفع في الصيف، فعجباني برضو بحبها. اللون الاورنج ده الباقي بتاعه رحت عملت بيه الشنطه دي اهي، مفيهاش اي حاجه، يعني هي محتاجه حاجه من هنا غير في شكلها شويه. نبدا في الاكبر شويه، هو سكارف كده، كنت بجرب فيه القلب الكروشيه اللي هو كده، اتعلمته بس الخيط نفسه كان خلص. هقول لكم خلص ليه، لا استنوا انا هرجع من الاول. احنا نيجي بالكبير دلوقتي اللي هو الكارديجان ده، عملته كله. ده بقى من الحاجات اللي انا بحبها بصراحه وبيدفي جدا. الخيط اللي كان باقي من ده بقى عملت منه السكارف ده، يعتبر مش كبير، يعني انا لو لبسته دلوقتي هتلاقوه قصير، بس كنت بتعلم فيه، يعتبر عملته عشان اوريكم الفكره، بس انا مش عارفه استخدمه الا لو مثلا لابسه كوت ومش باين غير الحته دي، فاروح حاطاه جوه. اخر حاجه واهم حاجه تقريبا واول حاجه عملتها، هي مش عارفه ليه مش راضيه تطلع، هي مسكت في كل الشماعات في ثانيه واحده. البطانيه دي اول حاجه عملتها بالخيوط، واحلى حاجه بصراحه بحبها قوي. البطانيه بقى ده شكلها طويلة كبيرة، يعني هي طولي، دي من الحاجات اللي انا بحبها قوي. حاجة مهمة بقى ان كل الحاجات دي انا عملتها وانا مش حد مثلا شغال في المجال ده او بيعمل الحاجات دي ويبيعها ومتعلمة الكلام ده وانا صغيرة، لا، كل حاجة عملتها لنفسي، كل قطعة عملتها لنفسي علشان عجبتني فقررت اتعلمها من على يوتيوب او كده. فمش ضروري ان كل الحاجات دي تبقوا بتتعلموها في ورش او كده، عادي ممكن تعملوا اي حاجة من دول في البيت وقولوا لي رأيكم فيها.